السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كدرتو مع الروينه البنات وجري جري. الحمد لله البنات. هنايا خواتاتي راني بديت كنصب الغدا، حتى بديت البنات عاد وانا نقول الله تنشارك مع البنات. المهم هنايا البنات عندي اللحم، عندي واحد الكمية اللي معقولة ديال اللحم. درت واحد المعلقة ديال القزبر يابس، معلقه كبيرة، معلقه ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال الكمون، راس معلقه ديال الهريسه، شوية الملحة. صافي البنات هادشي اللي كاين. وكندير واحد الكاس كبير ديال الماء، كنسدو عليه الكوكوط، كنديرو الصفاره وكنخليوه على عافية مهيله تدور الصفاره، ونقصوا البوطه ونخليوه على عافية مهيله. صافي وكنخليوه هكا واحد ساعة الا ربع، عاد تنحلو عليه ونشوفوا الا كان طاب اللحم وتعلق صافي وما بقاش فيه الماء، كتبقى هذيك الزويته. لقيناه باقي فيه الماء ومازال اللحم قاصح ما طابش، نعاودو نسدو عليه. ايوا هانتوما معايا البنات ان شاء الله حتى النهاية ديال الفيديو، خليكم معنا البنات. ها هي اللحيمه ديالنا راها طابت، هانتوما غادي تشوفوا البنات. شوفوا ما شاء الله اللحيمه كيفاش ولات. شوفوا البنات هانتوما راه كيجي واعر هاد اللحم البنات، وما فيه لا تماره لا عذاب لا حتى شي حاجة، صراحة طاب. شوفوا كيفاش ولا صافي. دابا غادي نشوفوا واقيلا باقي فيه ديك، شفتوا البنات باقي فيه ديك المريقه، غادي نحاول نشرب ديك المريقه، ما خصهاش ديك المريقه تبقى نهائيا. صافي غادي نعاود نسد عليه على ما تنشف هذيك المريقه. صافي وهانتوما معايا البنات. الا بغيتو انا صراحة مزينتو حتى شي حاجة، غادي نرافق معاه غير شليضه هكا وشوية ديال الزيتون مشرمل وصافي. الله يجعل شي بركة مع الملحة والكمون هكا كيجي البنات بحال البخر. نتوما كتشوفوا العافية راه باقا شحال، غادي نزيد في البوطه ونخليه معايا البنات ان شاء الله حتى نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد اللحيمه هذه. راه شاركت معكم البنات شحال من مرة، واليوم بغيت نديرها للغدا، قلت والله تنشاركها مع البنات. ما ديرش على الصوت عندي البنات، راه ضاربني البرد ما شكيت عليكم الصوت، راه ما كنتش كنهضر كاع. الحمد لله هاد المنزلة البنات جات شوية صعيبة، والناس اللي دوزوها راه غاديين يحسوا بيا. المهم البنات خليكم معايا ان شاء الله حتى نتعرفوا على الشكل النهائي ديال هاد الطبق ديالنا. هنايا البنات راني كنطيب في الخبز. شوفوا البنات الخبيز ضروري، هاد الخبيز في العيد هكا قرص بالبلبوله، خبز ديال القمح قرص بالبلبوله، وتندير فيه هكا زريعه الكتان، وتندير فيه الزلجلان، وفي العجينة تندير شوية ديال النافع وحبه حلاوة. تيجي واحد الخبز البنات ما شهيتكم فيه. ايوا هادشي اللي كاين البنات، خليكم معايا ان شاء الله حتى نحطوا الطبق ديالنا وانتم معنا ان شاء الله. وما تنساوناش من واحد like البنات، like. وهنايا البنات راني شرملت الزيتون، سمحوا لي اخواتاتي ما تنشاركش معكم من الاول لحقاش ما لقيتش اللي يصورني البنات. عندي هنايا الزيتون ديال الدار، ها هو البنات مرقد على يدي. درت فيه شوية ديال الزيت البلدية، شوية الهريسه، شوية الكمون، واحد جوج دريسات ديال الثومه حكيتهم، واحد القبيطه ديال المعدنوس قطعتها صافي. وغادي نخلطو كلشي ان شاء الله، وكيجي زوين هاد الزيتون، تيجي واعر البنات مشرمل هكا على يدك، ما كاين ما احسن من الحاجة ديال الدار البنات. تقدروا البنات تزيدوا حتى شوية ديال الحامض مصير تقطعوه حتى هو كيجي زوين هكا المصير في هاد الزيتون هذا كيجي زوين. المهم البنات هادشي اللي عندي انا قضيت به وصافي، هادشي اللي كاين. وغادي نشارك معكم حتى واحد شليضه عادية المغربية اللي معروفة، غادي نشاركها معكم البنات حتى هي ان شاء الله. وهنايا البنات عندي شليضه، هنايا البنات عندي شليضه، عندي مطيشه الخس، عندي داك les choux الحمر، داك الموف من الحمر، داك الموف ديال الشلاضه، وعندي واحد الفلفله مشوية، وعندي واحد البصيله هكا صغيرة. هنايا البنات في الشليضه حطيت شوية ديال الملحة، شوية الكمون، شوية ديال الابزار، وشوية ديال الزيت البلدية. ها هي. بغيتو تزيدوا شوية ديال الخل، تزيدوا شوية ديال الخل ولا الحامض معصر. صافي هادشي اللي كاين البنات. ها هي الشليضه ديالنا، شليضه عادية، شليضه مغربية. صافي هادشي اللي كاين. حيت انا البنات كنت في دارنا الصراحة، كنت في الدار ملي جيت بغيت غا داكشي ديال الخضرة، داكشي اللي خليته هو اللي كاين، مازال ما تقديتش حتى الغدا ان شاء الله السبت عاد كنمشي نتقدى. المهم اللي بغينا نمشيو للدار تقدينا وداكشي وجلسنا، راه ما شاء الله جلسنا جيه سيمانه. ملي جينا راكم عارفين ملي كتجي للدار كتلقاي راه كل حاجة منها شوية، داكشي اللي عندي قضيت به وصافي البنات، ما نصعبوش شي حاجة هكا علينا، داكشي اللي كاين نقضيو به. صافي هي الشليضه، الزويتينات، الكوكوط راني طفيت عليها، انا غادي نحلها وغادي نشوفها معاكم البنات. هانتوما البنات ها هي اللحيمه. في الاول البنات نصبت في الكوكوط الكبيرة ياك، ايوا ملي حليتها لقيتها مازال مع كوكوط كبيرة ما كطيبش دغيا، سبحان الله بحال هاد الكوكوط الصغيرة عندي دغيا دغيا يا البنات. صافي mais وانا نسد عليه في هاد الكوكوط الصغيرة في رمشه عين طاب. ايوا هادشي اللي كاين ان شاء الله. دابا غادي ندوزو باش نحطو في الطبسيل ديالنا. البخار ما خلاش الكاميرا. ايوا المهم البنات هانتوما معنا ان شاء الله. غتشري لك. بسم الله. ايوا بسم الله توكلنا على الله. هانتوما البنات شوف كيفاش جا ما شاء الله. والله البنات الا كيجي بنين احسن من ديال الكسكيس، كيجي زوين. هذه واحد اللحمة ديال العنقره نديروها الوسط، طايبه البنات طايبه. هانتوما شوفوا ما شاء الله، شوف طايبه كتفرتت. واخا اختي واخا ضروري البنات. هانتي اكرم شدي هنا في الكوكوط، ضروري تبقى بحال هكا المرايقه، شفتوا؟ ضروري ما يتلصق واحد شوية الا بغيتوه يجيكم زوين ومعلك. راهي في الميكرويف، شفتي؟ هانتوما البنات هاد المريقه ما تسخاش عليك، غندير لها معلقه البنات ونحيد. البنات مشكيت عليكم، عرفتوا في هاد العيد ضربني البرد واحد الضربة ما نعاودش ليكم، اللهم لك الحمد. عرفتوا واحد يومين البنات راه ضليت معاقلاش، ما عارفاش راسي شنو كندير ولا فين. ايوا الحمد لله. صافي كيف ما قلت لكم البنات. وها هي الشليضه ديالنا البنات، شليضه. هاد الثومه البنات بغاها مول الدار هكا مع اللحم، زوينة هاد الثومه مزيانه البنات. الناس اللي عندهم ال tension، الناس اللي عندهم الكوليسترول زوينة ليهم الثومه، الناس اللي عندهم ال tension هابط ما ياكلوهاش. والشليضه ها هي. الزيتون حتى هو البنات، انا نشارك معكم كلشي ان شاء الله. ها هو الزيتون الخبيز البنات، ها هو. ايوا هادشي اللي عطا الله البنات، هادشي اللي كاين الحمد لله. ندير واحد شوية الكمون. ما تنساونيش البنات من الدعم ديالكم، واحد ال like، واحد les commentaires يكون زوين محفز. المهم الكمون انا غادي نحطه في طبيصلات. الملحة راه كيبان ليا مالح معلق. يلا البنات غادي نقول لكم مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. خليتكم على خير وبصحه والراحة، حتى نتوما غديوتكم ولا عشيوتكم. مع السلامة البنات.